مرحبا بالناس الكل، مرحبا بكم في ال parc A باش نتابعوا مع بعضنا طرح l'amical ما بين ال club والمنزل عبد الرحمن. donc البارح كنا في rendez-vous amical اخر، اليوم نكملوا خلينا نقولوا trilogie نتاع الماتشوات هذوما ونوفاهم بالطبيعة تحضير للطرح نتاع مستير ان شاء الله نهار 3 الجاي. مرحبا بكم وين كنتوا، بالطبيعة الكلوبيستيه في تونس، خارج تونس. نتعداو نمشيو les deux formations اللي باش يبداو الطرح. تبارك الله شتاء صبت ونيه قوية برشا تبروري، donc terrain تنعوش والتكوين ان شاء الله تساعد الجوارات. عندنا بن بركة في ال cage، بن فرش وعزوز ومزام في l'axe، ثلاثة من الناس عويسي وحجر رابح وعلى اليمين وعلى اليسار حشاني قرعلي بن شيخ، ثلاثة متاع الوسط والزوز في l'attaque التومي بن فرج. بالنسبة هذايا الفوج منزل عبد الرحمن. بالنسبة لل Club Africain يافني في ال cage، حسام على اليمين، تيني على اليسار، زوابي مراد في l'axe، حمزة صادق الصغير ايت مالك في الوسط، والسياري والمنصري على ال pointe نتاع l'attaque نتاع ال Club Africain، واحد على اليسار بالطبيعة والاخر في الوسط. اللي باش يزفروا طرح عن تليش سعيداني وبن جمعه، هذوما تريو اللي باش يزفروا لنا الطرح هذايا. بن بركة مع عزوز، باهي الكرة تتقص تقعد للسياري، السياري عند حسام، حسام الصادق، الصادق يسكورتو، صادق يتعدى يمدها العبيدي، باهي من العبيدي، العبيدي وال tackling ايت مالك، ايت مالك، فما تيني يتعدى على l'appui، شكون يعطي؟ والكره ما توصلش وفما صادق ترجع له الكره. الصادق، الصادق يهز الكرة وين فما ايت مالك وتيني يلعب une-deux، الكرة توا لشكون توصل؟ اي اي اي، خذوا بال vitesse يا سياري، يمشي السياري، السياري باهي من السياري، نعرفوه يدخل لل cage السياري وتهرب عليه الكرة، تهرب عليه الكرة. السياري يلعب en appui مع الصادق وفما مرة اخرى ال défense، الصادق في وسط 18 يديكالي للتيني وفما l'arbitre يقول العب، ضربه باليد يعني واضحة ما فيهاش حتى كلام monsieur l'arbitre. يا اخوها يكمل وحده زوابي، تمشي الكره للسياري، برا يا سياري، كمل بيه يا سياري، لا عاد لا عاد، باش حشاني السياري برا مع بال vitesse، السياري يدخل، السياري يكروشي، السياري يدخل الوسط يضرب السياري، اي اي اي، كرة حلوة برشا، ال registre اللي يعرف يلعب به السياري. صغير يبدل renversement على ايت مالك، يا خو ايت مالك، حلوة من ايت مالك، لو كان يدوروا ويلقى ال frappe، يمد السياري، هيا السياري بساق اليمين يا سياري اسال، تمشي الكره لحسام التيح عنده يضرب يا سياري والكره عند بن بركه. السياري الحسام، حسام يحاول يتعدى يكوفري على كورته، حسام يعاود يرجع، فما صغير، صغير توصل له الكره، الصغير يهز الاولاني شكون شق ال gardien ببركة يبوكسي الكره، فما تيني توصل لايت مالك، ايت مالك في ال 18 وال arbitre يقول ما فما شيء. الصادق ساري يحطها للمنصري، يتعدى المنصري ياخذ كورتو، المنصري كوفري عليها، يستنى شكون يجي، يجي الصغير، الصغير يلعب الاولانية باهيه للصادق، الصادق الكره déviée، تاني ايت مالك، ايت مالك، ايت مالك، ايت مالك يدخل ال 18 الاول الثاني، ايت مالك ويضرب الكره لفوق ايت مالك. حسام للسياري، السياري عند صغير، صغير طويلة يمشي ايت مالك ويضرب ايت مالك وال gardien رجعها والسياري ال gardien. حسام يلعب الاولانية، الكره توصل للصادق، الصادق face à la cage، يضرب الصادق، الي انا الصادق بالضبط في ال deuxième minute، دقيقة مع بعضنا. زمزمي فما السرارفي، السرارفي، السرارفي يلعب مع الصغير، الاولانية ترى يا صغير يلعب السرارفي للحسام والكره côté. بسام يتعدى الصادق، الصادق، الصادق الاولانية على ال poteau الاول وال gardien يخرج الكره، كانت تكون الكره contre ال cage نتاعو ال défenseur نتاع منزل عبد الرحمن. موجود الزعلوني يحاول ياخذه بال vitesse، فما ال rebond يمشي مع الزعلوني، يتعدى زعلوني يخرج الكره، شكون بالراس والبرة كانت، يحاول يتعدى شكون معاه؟ فما الكرة يرجع للصادق، الصادق يخدم مع السرارفي، السرارفي يهز الكرة وين فما السهيلي، السهيلي خرج كرة تالي وال deuxième but، ولكن فما hors-jeu. الكرة المزام وتمشي برا برا، خضراوي، خضراوي للدبش، يمشي دبش face à la cage، يعمل contrôle، يحط على ساقه اليسار، يضيع برشا وقت. تمشي الكرة للسرارفي، السرارفي، السرارفي للزمزمي، الزمزمي يضرب الكرة وجول، بونتو الزمزمي ال Club Africain في الدقيقة 36 minute période الثانية. فما الخضراوي ياخذ كرة en appel، يدخل لل 18، يهز الكرة الأولانية وتي عند في الكرة على جنب. الزوابي، ريان الزوابي، وين فما الزعلوني، الزعلوني ترى الاولى، زعلوني يهزها وين فما الكره تقعد عند دبيش، يحاول يلعب دبيش والبونتو الثالث نتاع الخضراوي، رغم اللي كانت فما pénalty. troisième but في الوقت الضايع من شيرة ال Club Africain. حلوة l'action كانت في ال montée من على اليمين من عند الزعلوني، من بعد الكره دبيش في عقله يمد لصاحبه خير في بلاصة خير منه. troisième but لل Club Africain ويوفى طرح على score هذا 3 ما بين ال Club ومنزل عبد الرحمن. كالعادة نقفلوا بلا يرحم دالي والافريقي تعيش تعيش.